السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنقدم بلوزة بشكل جديد وتصميم جديد زي ما احنا شايفين. شكلها حلو قوي، وكمان الشغل فيها سهل وبسيط، وإن شاء الله الخطوات هتبقى سهلة عليكم. الأدوات اللي احنا استخدمناها النهاردة: استخدمت خيط إليزا ديفا، معاها إبرة رقم 2.5. البلوزة اللي احنا هنعملها النهاردة هي المقاس ميديوم وتلبس لارج، واي استفسار نكتبه في التعليقات وانا ان شاء الله هرد عليكم. واللي اول مره تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات. اول حاجه هنشتغل جسم البلوزه، فلو انت هتعمليها قصيره يبقى هتشتغلي على دوران الصدر، لو انت هتعمليها طويله يبقى هتشتغلي على دوران الجناب. فاحنا دلوقتي هنعمل السلاسل من مضاعفات العدد 4. 1 2 3 4، ونكرر 1 2 3 4، 1 2 3 4، وكمل لحد ما اوصل عند المقاس المناسب. انا كده عملت 128 سلسلة من مضاعفات العدد 4. بعد كده هزود سلسلتين، غرزتين. بعد كده هرتفع سلسلة اللي هي سلسلة ارتفاع، وهاجي هنا في الغرزة رقم 130 وهشتغل غرزة حشو. الغرزة بعدها كمان غرزة حشو، يبقى غرزتين حشو في اول السطر. بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية، وفي التالتة هشتغل حشو، اللي بعدها كمان غرزة حشو. بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية، وفي التالتة هشتغل حشو، اللي بعدها كمان حشو، زي ما احنا شايفين كده. عندي هنا في الفراغ سلسلتين، بعد كده 2 حشو، سلسلتين 2 حشو، سلسلتين 2 حشو. هكمل لنهاية السطر وارجع. وصلت لنهاية السطر وهسيب غرزتين. طبعا انا ارتفعت سلسلتين، هسيب غرزتين وهشتغل اخر غرزتين حشو، اخر غرزتين حشو. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين. يبقى كده اول عمود بلفتين فوق اول غرزة حشو. بعد كده هشتغل عمود بلفتين فوق تاني غرزة حشو. هخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين. بعد كده سلسلتين واخد عمود بلفتين. عندي هنا غرزة الحشو، هخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين. العمود التاني فوق تاني غرزة حشو، هخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين، زي ما احنا شايفين كده. الاتنين عمود بلفتين فوق غرز الحشو، العمود بلفتين فوق غرز الحشو. بعد كده سلسلتين واشتغل عمود بلفتين فوق غرزة الحشو بالشكل ده لنهاية السطر. وصلت لاخر السطر، هرتفع سلسلتين واخد اخر غرزتين عمود بلفتين، هخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين فوق غرزة الحشو، هخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين بالشكل ده. بعد كده هكرر السطر الاول، ارتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، فوق العمود التاني غرزة حشو. بعد كده سلسلتين، وعندي هنا فوق العمود بلفتين غرزة حشو، العمود التاني غرزة حشو، سلسلتين، فوق كل عمود غرزة حشو.
يبقى هما سطرين وبكررهم، سطر الحشو والسلاسل والسطر التاني اللي هو العمود بلفتين والسلاسل. بتشتغلي بالطريقة دي لحد ما بتوصلي لطول البلوزة المناسب اللي انت محتاجاه. اكمل وارجع لكم. انا عندي هنا عدد العواميد بلفتين المجوز دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 غرزة عمود بلفتين مجوز. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا 19 سطر في 2 كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 سطر في 2، يعني سطر عمود بلفتين وسطر حشو وسلاسل. واشتغلنا اخر سطر نفس الكلام، 2 حشو وسلسلتين. بعد كده هنقص الخيط علشان نشتغل حردة الإبط. احنا اشتغلنا حوالي 32 سنتي ارتفاع، 32 سنتي ارتفاع زي ما احنا شايفين كده، 32 سنتي. انت عايزة تشتغلي اطول من كده طبعا ده بيرجع لك. بعد كده هنلف الشغل، وعندي هنا الحشو الاولى التانية، بعد كده سلسلتين، وبعد كده الحشو التالتة والرابعة. هاجي عند الحشو الرابعة وادخل الخيط واسحب سلسلة، وفي نفس المكان غرزة حشو، سلسلتين، وعندي هنا فوق الغرزتين عمود بلفتين هشتغل نص عمود، اول نص عمود، تاني نص عمود بالشكل ده. بعد كده سلسلتين واشتغل عمود بلفتين، اخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين، عمود بلفتين، بعد كده سلسلتين واشتغل نفس الخطوات لنهاية السطر. وصلت لاخر السطر زي ما احنا شايفين كده، هشتغل سلسلتين واشتغل نص عمود التاني، بعد كده سلسلتين واخر غرزة حشو في السطر بالشكل ده، واقص الخيط واقلب الشغل. طبعا انت عايزه تشتغلي منزلقه في منزلقه لحد ما توصلي عند اول عمود بلفتين، طبعا ده بيرجع لك. طبعا هنتخطى النص عمود لغرزتين النص عمود، وهنيجي هنا فوق العمود بلفتين ونشبك الخيط، وهشتغل اول غرزه حشو في السطر، الغرزه التانية، بعد كده سلسلتين واشتغل الخطوات اللي احنا اتعلمناها مع بعض، غرزتين حشو سلسلتين، غرزتين حشو سلسلتين. وصلت عند اخر السطر، وعندي هنا اخر غرزتين عمود بلفتين. بعد ما اشتغلت السلسلتين هشتغل حشو التانية بالشكل ده. بعد كده هرتفع سلسلة والف الشغل، وهشتغل غرزة حشو فوق الغرزة التانية بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل، واشتغل عمود بلفتين فوق غرزة الحشو، عمود بلفتين، بعد كده سلسلتين، عمود بلفتين،
نفس الخطوات لنهاية السطر بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده، وهشتغل 1 2 3 3 سلاسل، وعندي هنا غرزة الحشو بالشكل ده، واخر غرزة هاخد منزلقة والف الشغل واشتغل منزلقة في منزلقة، السلسلة التانية التالتة، بعد كده هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هاخد حشو، وعندي فوق غرزتين العمود بلفتين هاخد غرزة حشو. يبقى كده في بداية السطر 3 غرز حشو، بعد كده سلسلتين وحشو فوق كل عمود بلفتين، سلسلتين وحشو فوق كل عمود بلفتين. يبقى احنا ابتدينا في بداية السطر ب3 غرز حشو. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده، واشتغلت سلسلتين، بعد كده هشتغل غرزة حشو فوق كل عمود بلفتين، وعندي هنا في تالت سلسلة هشتغل غرزة حشو زي بداية السطر بالظبط. بعد كده هرتفع 1 2 3 والف الشغل واخد عمود بلفتين فوق غرزة الحشو التانية، العمود بلفتين التاني، بعد كده سلسلتين واشتغل عمود بلفتين، عمود بلفتين. يبقى عمود بلفتين 2 وبعد كده سلسلتين، عمود بلفتين 2 وبعد كده سلسلتين لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، وصلنا عند ال3 غرز حشو. انا كده اشتغلت سلسلتين، هشتغل عمود بلفتين، العمود التاني اخرج من حلقتين في حلقتين واخد عمود بلفتين وادخل في غرزة الحشو التالتة، اخرج من حلقتين في حلقتين واخد ال3 حلقات في حلقة واحدة. بعد كده هرتفع سلسلة والف الشغل. احنا كده اشتغلنا 5 سطور، ادي كده اول سطر في الحردة، ادي اول سطر، التاني التالت الرابع الخامس، والسطر اللي احنا هنشتغل فيه ده هو السادس. هشتغل في نفس المكان غرزة حشو، غرزة حشو التانية فوق العمود بلفتين التاني، بعد كده سلسلتين واشتغل 2 حشو لنهاية السطر. يبقى 2 حشو سلسلتين، 2 حشو سلسلتين. وصلت لنهاية السطر، هشتغل سلسلتين وعندي هنا اخر عمود بلفتين هنشتغل غرزة حشو، واخر عمود بلفتين هنشتغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين كده. انا عندي هنا عمود بلفتين وعندي هنا تناقص 2 في غرزة واحدة، فهنشتغل غرزة حشو. يبقى كده احنا اشتغلنا 6 سطور في حردة الإبط. دلوقتي هنبتدي نعمل حردة الرقبة. زي ما احنا شايفين كده انا حددت 12 غرزة عمود بلفتين في 2، ادي 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وعندي هنا الناحية دي 12 برضو عمود بلفتين في 2، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وعندي هنا في النص 2 عمود بلفتين. دلوقتي هنبتدي نعمل حردة الرقبة. هنرتفع 1 2 3 4 نشتغل شغل الغرزة بتاعتنا العادي لحد ما نوصل عند حردة الرقبة، عمود بلفتين في غرزة الحشو التانية، بعد كده سلسلتين ونشتغل 2 عمود بلفتين لحد ما نوصل عند الحردة. انا كده اشتغلت عمود بلفتين، دي 1 2 3 4 5 6 7 8 8 مجموعات من العمود بلفتين.
بعد كده هشتغل عمود بلفة، التاني، بعد كده سلسلتين وهشتغل نص عمود، التاني، بشتغل فوق غرز الحشو بالشكل ده. بعد كده سلسلتين، غرزتين حشو، فوق كل غرزة غرزة حشو، سلسلتين، وهشتغل اخر غرزة حشو في السطر، واخد سلسلة الامان واقص الخيط، وهلف الشغل وهبتدي شغلي من فوق العمود بلفتين. هتخطى النص عمود وهتخطى العمود وهاجي هنا فوق غرزة العمود بلفتين واشبك الخيط. هرتفع سلسلة وغرزة الحشو التانية هشتغل غرزة حشو، بعد كده سلسلتين، غرزة حشو، غرزة حشو، سلسلتين، غرزة حشو، غرزة حشو لنهاية السطر. يبقى انا كده ناحية الحردة. انا كده اشتغلت السطر اللي بعده اللي هو عمود بلفتين. اصبح عندي 1 2 3 4 5 6 6 مجموعات. بعد ما اشتغلت السلسلتين عندي هنا فوق اول عمود بلفتين هشتغل غرزة عمود، الغرزة التانية هشتغل نص عمود، بعد كده سلسلتين واشتغل غرزة حشو في نهاية السطر، واخد سلسلة امان واقص الخيط بالشكل ده. يبقى احنا كده من بداية الحردة، حردة الإبط مع حردة الرقبة، اشتغلنا 9 سطور. ادي اول سطر، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع. بعد كده هلف الشغل واشتغل فوق العمود بلفتين. طبعا انت عايزة تشتغلي منزلقة في منزلقة لحد ما توصلي للعمود بلفتين، طبعا ده بيرجع لك. هاجي هنا فوق العمود بلفتين، انا عندي هنا 6 مجاميع، 1 2 3 4 5 6. هشبك الخيط، هرتفع سلسلة والغرزة التانية هشتغل غرزة حشو، بعد كده سلسلتين، غرزة حشو، بعد كده غرزة حشو، سلسلتين، بعد كده 2 حشو لنهاية السطر. انا كده خلصت السطر اللي هو حشو 2 حشو سلسلتين، وابتديت في السطر الجديد اشتغلت 1 2 3 4 من مجموعات العمود بلفتين. بعد كده هشتغل سلسلتين واشتغل عمود بلفتين، الغرزة اللي بعدها هشتغل عمود بلف، بعد كده 3 سلاسل، وعندي هنا فوق غرزة الحشو هشتغل غرزة حشو والف الشغل. بعد كده هشتغل منزلقة في منزلقة في منزلقة في منزلقة. انا كده وصلت عند العمود بلفتين. هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل غرزة حشو، بعد كده سلسلتين، غرزة حشو، غرزة حشو، سلسلتين، غرزة حشو، غرزة حشو بالشكل ده. انا كده خلصت السطر اللي هو سلسلتين غرزتين حشو، واشتغلت في السطر الجديد اشتغلت 1 2 3 3 مجموعات من العمود بلفتين، بعد كده سلسلتين وعمود بلفتين فوق غرزة الحشو،
بعد كده عمود بلفة، بعد كده سلسلتين وغرزة حشو فوق غرزة الحشو بالشكل ده، والف الشغل واشتغل منزلقة في منزلقة لحد ما اوصل عند العمود بلفتين. وصلت عند العمود بلفتين، بعد كده هرتفع سلسلتين، وعندي هنا فوق غرزتين العمود بلفتين هشتغل حشو التانية، سلسلتين حشو التانية، سلسلتين حشو، واخر غرزة حشو، وارتفع 1 2 3 4 والف الشغل. انا كده اشتغلت وحدتين من العمود بلفتين، بعد كده هشتغل سلسلتين واشتغل عمود بلفتين فوق اول غرزة حشو، الغرزة التانية هشتغل عمود بلفة، عمود بلفة، واشتغل سلسلتين. بعد ما اشتغلت السلسلتين هاجي هنا عند السلسلتين اخد منزلقة بالشكل ده والف الشغل، واشتغلت منزلقة في منزلقة لحد ما وصلت عند العمود بلفتين. بعد كده هشتغل سلسلتين، وعندي هنا غرزتين العمود بلفتين هشتغل حشو فوق كل غرزة، بعد كده سلسلتين حشو التانية بالشكل ده. بعد كده هرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين والف الشغل، واشتغل عمود بلفتين في غرزة الحشو التانية، سلسلتين واشتغل غرزة عمود بلفتين التانية بالشكل ده. بعد كده هاخد عمود بلفتين فوق المنزلقة اللي فوق العمود بلفتين، اخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين بالشكل ده. بعد كده هلف الشغل وارتفاع سلسلة، وعندي هنا فوق العمود بلفتين هاخد غرزة حشو التانية، بعد كده سلسلتين، وعندي هنا اخر غرزتين عمود بلفتين غرزتين حشو، يبقى فوق كل غرزة غرزة حشو بالشكل ده. بعد كده ارتفع 1 2 3 4 والف الشغل واشتغل عمود بلفتين، بعد كده سلسلتين واشتغل عمود بلفتين، عندي هنا غرزتين الحشو هاخدهم تناقص، عمود بلفتين ومش هكمل، واخد عمود بلفتين في غرزة الحشو الأخيرة واخدهم في حلقة واحدة، بعد كده سلسلة والف الشغل واخد غرزة حشو في نفس المكان، سلسلة واحدة، وعندي هنا غرزة حشو فوق العمود بلفتين، وعندي هنا غرزة حشو فوق رابع سلسلة اللي هي بمثابة عمود بلفتين بالشكل ده. بعد كده ارتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين والف الشغل. احنا كده ناحية حردة الإبط، كده حردة الرقبة. اشتغلنا 4 سلاسل، بعد كده عمود بلفتين، بعد كده عمود بلفتين في آخر غرزة حشو
اخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين بالشكل ده. بعد كده ارتفع سلسلة والف الشغل. بعد ما ارتفعت بسلسلة هشتغل في نفس المكان غرزة حشو، الغرزة التانية، الغرزة التالتة، يبقى فوق كل غرزة غرزة حشو. هرتفع 1 2 3 4 والف الشغل ده كده اخر سطر، واخد عمود بلفتين في غرزة الحشو التانية ومش هكمله، واخد عمود بلفتين في اخر غرزة حشو، اخرج من حلقتين في حلقتين، هيبقى عندي 3 حلقات على الابرة اخدهم في حلقة واحدة، واخد سلسلة الامان واقص الخيط. انا كده خلصت حردة الباط مع حردة الرقبة. احنا كده اشتغلنا 23 سطر كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 اللي هو آخر سطر عمود بلفتين. احنا في الناحية دي اشتغلنا في الاتجاه ده، فهنكمل شغل في الاتجاه ده. احنا هنشتغل مع بعض الناحية التانية عشان ناس كتير بتطلب مني ان انا اعمل الجنبين. انا عندي هنا عند الماركر مش هشتغل في الغرزة اللي فيها الماركر، هاجي فوق العمود التاني عمود بلفتين فوق غرزة الحشو بالشكل ده وادخل الخيط. هرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، بعد كده سلسلتين وغرزتين حشو، سلسلتين وهشتغل 2 نص عمود، سلسلتين وهشتغل 2 عمود. احنا بنشتغل فوق غرزة الحشو، سلسلتين، بعد كده اشتغل عمود بلفتين الغرزة اللي احنا اتعلمناها مع بعض، عمود بلفتين سلسلتين واكمل لنهاية السطر. انا كده اشتغلت السطر اللي هو عمود بلفتين، اشتغلت 1 2 3 4 5 6 7 8 وعندي هنا عمودين وعندي هنا 2 نص عمود. بعد ما خلصت السطر اشتغلت سطر حشو وسلاسل، وصلت للمجموعة السبعة 1 2 3 4 5 6 7. بعد كده سلسلتين وغرزة حشو التانية، يبقى كده انا اشتغلت فوق ال8 وحدات 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد كده ارتفع 1 2 3 والف الشغل، وعندي هنا فوق اول غرزة حشو فوق العمود بلفتين هشتغل نص عمود، الغرزة اللي بعدها هشتغل عمود، بعد كده سلسلتين واشتغل عمود بلفتين، عمود بلفتين سلسلتين واكرر لنهاية السطر. يبقى بداية السطر 3 سلاسل، بعد كده نص عمود، بعد كده عمود، بعد كده سلسلتين واشتغلنا الغرزة بتاعتنا. انا كده خلصت السطر وابتديت سطر جديد اللي هو 2 حشو 2 سلسلة. اشتغلت فوق 1 2 3 4 5 6 6 مجموعات. بعد كده هرتفع 1 1 2 3 ولف الشغل، وعندي هنا اول غرزتين حشو هشتغل فوق اول غرزة عمود،
التانية هشتغل عمود بلفتين، بعد كده سلسلتين واشتغل الغرزة اللي اتعلمناها مع بعض، 2 عمود بلفتين سلسلتين بالشكل. انا كده وصلت للسطر رقم 12 في الحردة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 اللي هو 2 حشو 2 سلسلة. اشتغلت فوق 1 2 3 4. عندي هنا في اخر غرزة عمود بلفتين هشتغل سلسلتين واجي هنا فوق غرزة العمود بلفتين واخد حشو. انا عندي السطر رقم 11 هكرره مرتين، هكرره مرتين، هكرره مرة في السطر رقم 13 وهكرره مرة في السطر رقم 15. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده السطر ال11 السطر ال13 السطر ال15. طبعا طول ما احنا بنعمل تناقص عدد غرز العمود بلفتين بتنقص معانا او بتقل زي ما احنا شايفين كده. سطر رقم 11 13 15. دلوقتي احنا وقفنا عند السطر رقم 16. السطر رقم 17 هنرتفع 1 2 3 4 ونلف الشغل وهنشتغل عمود بلفتين فوق غرزة الحشو، عمود بلفتين سلسلتين واخر عمود بلفتين بالشكل ده. ده كده السطر رقم 17. بعد كده ارتفع سلسلة والف الشغل واشتغل غرزة حشو كده 1 2. بعد كده سلسلتين واشتغل غرزتين حشو 1 2. بعد كده ارتفع 1 2 3 4 والف الشغل واشتغل عمود بلفتين، بعد كده سلسلتين واخر 2 عمود بلفتين. بعد كده ارتفع سلسلة واشتغل غرزة حشو في نفس المكان. انا كده ناحية حردة الابط، غرزة حشو التانية، بعد كده سلسلتين وهشتغل غرزة حشو واحدة. بعد كده ارتفع 1 2 3 4 والف الشغل وعندي هنا اخر غرزتين حشو هشتغل 2 عمود بلفتين. بعد كده ارتفع سلسلة واشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة 1 2 3. انا كده ناحية حردة الرقبة. هرتفع 1 2 3 4 والف الشغل واشتغل عمود بلفتين، بعد كده اخر عمود بلفتين في السطر واخد سلسلة الامان وقص الخيط. ده كده السطر رقم 23. يبقى زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا القطعة الامامية الصدر. دلوقتي هنعمل مع بعض القطعة الخلفية اللي هي الظهر. زي ما احنا شايفين كده ده الظهر. بنشتغل نفس الغرز، اشتغلنا 130 غرزة
وارتفعنا 19 صف. زي الصدر بالظبط. عندي هنا في حردة الإبط ارتفعنا 7 صفوف، 1 2 3 4 5 6 7، 7 صفوف زي ما احنا شايفين كده. بعد كده أصبح عندي عدد العواميد المزدوجة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. فعندي هنا حددت 11 عمود بلفتين مزدوج، وهنا 11 عمود بلفتين مزدوج، وسبت 3 عواميد مزدوجة علشان هنعمل حردة الظهر. دلوقتي هنشتغل أول سطر في حردة الظهر. هنرتفع سلسلة ونلف الشغل ونشتغل غرزتين حشو سلسلتين لحد ما نوصل عند الماركر. حشو التانية، بعد كده سلسلتين، حشو التانية. أكرر وارجع لكم. وصلت لحد الماركر، هرتفع سلسلتين، وعندي هنا في غرزة العمود بلفتين هاجي واخد منزلقة واخد سلسلة الأمان وقص الخيط. والف الشغل. عندي هنا أول غرزة حشو هسيبها، التانية وهسيب الغرزة التالتة، وهاجي في الغرزة الرابعة غرزة الحشو واشبك الخيط. بعد كده هرتفع سلسلتين واجي هنا فوق غرزة الحشو وهاخد حشو. الغرزة التانية هشتغل نص عمود، سلسلتين، وعندي هنا غرزتين الحشو هشتغل عمود، 1 2. بعد كده سلسلتين واشتغل عمود بلفتين. الغرزة بتاعتنا لنهاية السطر، سلسلتين، بعد كده عمود بلفتين بالشكل ده. انا كده اشتغلت لنهاية السطر سلسلتين واتنين عمود بلفتين. السطر اللي بعده اشتغلت 2 حشو سلسلتين، 2 حشو سلسلتين لحد خامس عمود بلفتين مزدوج، 1 2 3 4 5. بعد كده سلسلتين، وهاجي هنا فوق اول عمود بلفتين وهياخد حشو. العمود التاني هياخد منزلقة والف الشغل. بعد كده ارتفع سلسلتين، وهاجي هنا فوق غرزتين الحشو هشتغل فوق اول غرزة هشتغل نص عمود، الغرزة التانية هشتغل عمود بالشكل ده. بعد كده سلسلتين واشتغل عمود بلفتين، 1 2. بعد كده سلسلتين واتنين عمود بلفتين. سلسلتين واخر 2 عمود بلفتين في السطر. بعد كده سلسلة والف الشغل واشتغل 2 حشو سلسلتين. انا كده ناحية الابط.
انا كده اشتغلت فوق اول وتاني وتالت عمود بلفتين مزدوج، عفوا. هاجي هنا عند الرابع واشتغل غرزة حشو، الغرزة التانية منزلقة بالشكل ده، والف الشغل وارتفع سلسلة، وفي الغرزة التانية هشتغل غرزة حشو وارتفع 1 2 3، وعندي هنا 2 حشو هشتغل فوقهم عمود بلفتين، هيبقى عندي 3 غرز عمود بلفتين مزدوج كده. اول 2 وكده تاني 2 وكده تالت 2 عمود بلفتين، تالت عمود بلفتين بالشكل ده. هرتفع سلسلة والف الشغل، انا كده ناحية حردة الابط، هشتغل 2 حشو سلسلتين، هاجي هنا فوق اخر 2 عمود بلفتين هاخد حشو والتاني هاخد منزلقة. بعد كده هرتفع 1 2 3 4 والف الشغل، وعندي هنا هشتغل فوق غرزتين الحشو 2 عمود بلفتين، سلسلتين واخر 2 عمود بلفتين. بعد كده سلسلة والف الشغل واشتغل حشو التاني. بعد كده سلسلتين واشتغل غرزة حشو، وفوق العمود بلفتين الاخير هاخد منزلقة وارتفع 1 2 3 4 والف الشغل، ده كده اخر سطر. عندي هنا اخر غرزتين حشو هشتغل اخر عمودين بلفتين، واخد سلسلة الامان واقص الخيط. احنا كده خلصنا جنب. هنراجع مع بعض الشغل بتاعنا في الظهر. احنا بعد ما خلصنا الطول المناسب للبلوزة اشتغلنا تناقص زي الصدر بالظبط، اشتغلنا صف التاني التالت. بعد كده اشتغلنا 4 صفوف من غير اي تناقص، 1 2 3 4. بعد كده اشتغلنا التناقص في الظهر، اشتغلنا كام صف؟ صف التاني التالت الرابع الخامس. عدد السطور 23 سطر زي الصدر بالظبط، زي ما احنا شايفين كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 سطور الحشو زائد سطور العمود بلفتين. دلوقتي هنعمل الناحية التانية علشان نسهل عليكم الشغل. انا عندي هنا في الغرزة اللي فيها الماركر مش هشتغل فيها، هشتغل في الغرزة اللي بعدها على طول. هربط الخيط زي ما قلت لكم عشان اتجاه الشغل. بعد كده هرتفع سلسلتين واروح على الغرزتين اللي بعد كده واشتغل 2 حشو، بعد كده سلسلتين 2 حشو لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا بعد ما خلصنا سطر الحشو والسلاسل، اشتغلنا السطر اللي بعده عواميد بلفتين، اشتغلنا 1 2 3 4 5 6.
بعد كده سلسلتين عمود، العمود التاني، بعد كده سلسلتين ونص عمود، بعد كده حشو، سلسلتين منزلقة. نفس الخطوات بس بالعكس. بعد كده ياخد سلسلة الأمان علشان نشتغل فوق العمود بلفتين. لو انت هتشتغلي منزلقة في منزلقة طبعا ده بيرجع لك. هنيجي هنا فوق العمود بلفتين التاني، هسيب الأول واروح للتاني واشبك الخيط وارتفع سلسلة، وفي أول غرزة هشتغل غرزة حشو، بعد كده سلسلتين، بعد كده 2 حشو، سلسلتين، 2 حشو. بتخطى العواميد وبتخطى النص عمود والحشو وبشتغل فوق تاني عمود بلفتين بالشكل ده. انا كده خلصت سطر حشو والسلاسل واشتغلت 1 2 3 4 عواميد بلفتين. بعد كده سلسلتين وهشتغل فوق عمود بلفتين، هشتغل عمود، الغرزة التانية هشتغل نص عمود، بعد كده سلسلتين، وفي اول غرزة او اخر غرزة هشتغل اللي هي غرزة الحشو هشتغل منزلقة بالشكل ده. بعد كده هشتغل منزلقة في منزلقة لحد ما اوصل عند العمود بلفتين. هشتغل منزلقة في منزلقة بالشكل ده لحد ما اوصل عند العمود بلفتين. هرتفع سلسلة واخد حشو، الغرزة التانية حشو، بعد كده سلسلتين واخد 2 حشو، سلسلتين، 2 حشو، سلسلتين، 2 حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. السطر اللي بعد كده اشتغلت 1 2 3 من العواميد بلفتين، بعد كده هاخد عمود بلفتين في غرزة الحشو واخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين بالشكل ده. بعد كده ارتفع سلسلة والف الشغل وهاجي هنا فوق تاني عمود بلفتين واشتغل غرزة حشو، سلسلتين و2 حشو، سلسلتين و2 حشو بالشكل ده. انا بدأت السطر ب2 عمود بلفتين، بعد كده سلسلتين، هاجي فوق غرزتين العمود بلفتين اللي هي فوقهم غرزتين الحشو، واشتغل عمود بلفتين التاني ومش هكمله، واخد عمود بلفتين في اخر غرزة في السطر بالشكل ده واخدهم في حلقة واحدة وارتفع سلسلة والف الشغل. وعندي هنا الغرزة التانية هشتغل فوقها غرزة حشو، بعد كده سلسلتين واخر غرزتين حشو، بعد كده ارتفع 1 2 3 4 واخد عمود بلفتين في غرزة الحشو التانية ومش هكمله، واخد عمود بلفتين في اخر غرزة غرزة الحشو، اخرج من حلقتين في حلقتين
عندي هنا 3 حلقات هاخدهم في حلقة واحدة. ده كده اخر سطر، واخد سلسلة الامان وقص الخيط. احنا كده خلصنا القطعتين الامامية والخلفية، الصدر والظهر. دلوقتي هنعمل سطر حشو علشان نجمع القطعتين مع بعض. يعني انا عندي كده قطعة الصدر وعندي كده قطعة الظهر. هنشتغل غرز حشو من مضاعفات العدد 14 من الامام للخلف. فهنقسمها ازاي؟ انا عندي هنا قطعة الصدر، قطعة الصدر عندي هنا الصف الاول والتاني والتالت والرابع. الجزء ده كده هنعمل فيه 24 غرزة حشو، 24 غرزة حشو. بعد كده السطر الاول والتاني والتالت، الجزء ده كده هنشتغل فيه 18 غرزة حشو، يبقى 24 بعد كده 18. عندي من هنا من عند السطر اللي فيه الحشو اللي هو السلاسل والحشو لحد الماركر، الجزء ده كده 27 غرزة حشو. وعند الماركر نفسه هنشتغل غرزة حشو واحدة. بعد كده نرجع نكرر 27 18 24 غرزة حشو، يبقى المجموع كله في الأمام في الجزء الأمامي 139 غرزة حشو. بعد كده هنكمل في الظهر زي ما احنا شايفين كده. أنا قسمتها واشتغلتها 139 غرزة، 24 18 27، وعندي هنا في غرزة الماركر غرزة منفردة. بعد كده 27 18 غرزة حشو، بعد كده 24 غرزة حشو، يبقى العدد 139 غرزة. هنيجي هنا نجيب قطعة الظهر علشان نكمل غرز الحشو. أنا عندي هنا في غرز الظهر هنشتغل 113 غرزة حشو، يبقى 139 زائد 113 هتديني 252 غرزة حشو، يعني من مضاعفات العدد 14. ال 252 غرزة حشو دي هتديني 18 وحدة على الصدر. ده كده الظهر. هنقسمه ازاي؟ انا عندي هنا الصف الاول والتاني والتالت هنشتغل في الجزء ده 20 غرزة حشو، 20 غرزة حشو. عندي هنا الصف اللي بعده، ادي الصف الاول من بعد الماركر، والصف التاني الجزء ده كده هنشتغل 21 غرزة حشو. طيب عندي هنا من عند الماركر كده لحد المركز، مركز الظهر، عندي الجزء ده 15 غرزة حشو، وعندي في غرزة الماركر نفسه هنشتغل غرزة واحدة. تاني يبقى 20 غرزة حشو، بعد كده 21 غرزة حشو، بعد كده الجزء ده 15 غرزة حشو وغرزة حشو في الماركر اللي في المركز. وهنرجع تاني نكرر 15 غرزة حشو، 21 غرزة حشو، وعندي هنا آخر 3 صفوف هنشتغل فيهم 20 غرزة حشو. عندي هنا العمود بلفتين بنشتغل 6 غرز حشو، من 5 ل6 غرز حشو، المهم الجزء دوت يبقى فيه 20 غرزة حشو. احنا دلوقتي هنشبك الصدر بالظهر. دلوقتي هنشبك الصدر بالظهر وهوريكم ازاي احنا بنشتغل الغرز. انا عندي هنا 3 صفوف والمفروض يبقى عندي 20 غرزة، فعندي 20 على ال3 هتديني حوالي من 6 ل7 غرز. ادي كده 1 2 3 4 5 6. بعد كده 1 2 3 4 5 6 7.
الصف اللي بعده 1 2 3 4 5 6 7. يبقى 7 و7 و6 يبقى المجموع 20 غرزة حشو. بعد كده من الماركر هنا للماركر هنا الجزء ده كده هنشتغل فيه 21 غرزة حشو. انا كده خلصت 113 غرزة حشو، وهجيب الناحية التانية علشان نشتغل منزلقة ونقفل السطر. هنيجي هنا ونشبك الكتف التاني. عندي هنا اول غرزة حشو، هدخل واخد منزلقة. يبقى كده عندي غرز الحشو الامام والخلف 252 غرزة حشو من مضاعفات العدد 14 زي ما قلت لكم. بعد كده هنرتفع سلسلة ونلف الشغل. طبعا انت مش عايزة تلف الشغل وعايزة تشتغلي غرزة فوق كل غرزة، طبعا ده بيرجع لك. وهنشتغل غرزة فوق كل غرزة، غرزة فوق كل غرزة. برضو المجموع هيبقى ثابت، برضو 252 غرزة حشو، 252 غرزة حشو. انا كده وصلت لنهاية السطر، وهقفل بمنزلقة وارتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة والف الشغل. انا كده على واجهة البلوزة. احنا دلوقتي شبكنا القطعة الامامية والخلفية مع بعض زي ما احنا شايفين كده. الصدر والظهر طبعا عديت الغرز بتاعتي زي ما قلت لكم. نتأكد ان الغرز من مضاعفات العدد 14. الخطوة اللي بعد كده احنا كده ارتفعنا عمود وسلسلة مسافة، هنسيب غرزة وندخل في اللي بعدها نشتغل عمود وناخد سلسلة، ونسيب غرزة وندخل في اللي بعدها عمود سلسلة، نسيب غرزة وندخل في اللي بعدها عمود وناخد سلسلة بالشكل ده لنهاية السطر. وصلت لاخر السطر واشتغلت عمود سلسلة. بعد كده هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها اخد عمود، وعندي هنا اخر غرزة هشتغل سلسلة واقفل في تالت سلسلة 1 2 3 من سلاسل الارتفاع بمنزلقة بالشكل ده. السطر اللي بعد كده هرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، وارتفع 1 2 3 واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حشو، وارتفع 1 2 3 واسيب غرزة واللي بعدها غرزة حشو، وارتفع 1 2 3 واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حشو بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 4 5 6 واسيب غرزة التانية التالتة الرابعة الخامسة وفي الستة هشتغل غرزة حشو، وارجع اكرر نفس الخطوات. هرتفع 1 2 3 واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حشو، وارتفع 1 2 3 واسيب غرزة واحدة واللي بعدها غرزة حشو، وارتفع 1 2 3 واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حشو، واجي هنا اشتغل الست سلاسل 1 2 3 4 5 6 واسيب غرزة التانية التالتة الرابعة الخامسة وفي الستة غرزة حشو، وكرر نفس الخطوات لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر،
واخر حاجة احنا اشتغلناها الثلاث سلاسل الصغيرين دي، 1 2 3 3 فراغات. بعد كده 1 2 3 4 5 6، واسيب غرزة التانية التالتة الرابعة الخامسة، وفي الستة اللي هي اول غرزة احنا اشتغلناها هناخد منزلقة. عدد الفراغات الكبيرة 18 فراغ، 18 فراغ دي اللي هنشتغل فيها الجزء اللي احنا شايفينه ده. يبقى عندي هنا 18 فراغ على السطر من الفراغات الكبيرة اللي هي الست سلاسل. بعد كده هدخل واخد منزلقة، وعندي هنا في السلسلة اللي في النص هاخد منزلقة وارتفع سلسلة واخد حشو، وارتفع 1 2 3، وعندي هنا السلاسل اللي في النص هاخد حشو 1 2 3، واروح على السلاسل اللي جنبها واخد حشو. يبقى بعد ما كان عندي 3 فراغات صغيرين في السطر ده هيبقى عندي فراغين 2 بس زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هدخل في الفراغ الكبير واخد عمود سلسلة، التاني التالت، بعد كل عمود باخد سلسلة، الرابع الخامس السادس السابع الثامن. 8 عواميد وبين كل عمود والتاني سلسلة. بعد كده هدخل في الفراغ اللي جنبه وياخد حشو زي ما احنا شايفين كده. بعد كده 1 2 3 الفراغ اللي بعده حشو، 1 2 3 الفراغ اللي بعده حشو. بعد كده هدخل على الفراغ الكبير اللي هو الست سلاسل واشتغل عمود سلسلة، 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 عمود. بعد كده السلاسل اللي جنبها هياخد حشو. يبقى عندي كده 8 عواميد بين العمود والعمود سلسلة، وارتفع 1 2 3 والفراغ اللي جنبه حشو، 1 2 3 الفراغ اللي جنبه حشو بالشكل ده. أكمل بنفس الخطوات لنهاية السطر. وصلت لآخر السطر زي ما احنا شايفين. واخر حاجة اشتغلتها 3 سلاسل حشو 3 سلاسل حشو. هاجي هنا في الفراغ الكبير واشتغل 8 عواميد، عمود سلسلة، عمود سلسلة، عمود سلسلة، عمود سلسلة، عمود سلسلة، كده 5 6 7 8، كده آخر عمود من ال8. عندي هنا الحشو هدخل وياخد منزلقة بالشكل ده. احنا هنا ما بين الفراغ الكبير والفراغ الكبير اللي هنا عندي هنا 3 فراغات. في السطر اللي بعده اصبح عندي فراغين 2 ما بين العواميد اللي هنا والعواميد اللي هنا، اصبح عندي فراغين 2 بالشكل ده. الخطوة اللي بعد كده هدخل جوه الفراغ ال3 سلاسل واخد منزلقة، وفي السلسلة اللي في النص هاخد منزلقة وارتفع سلسلة واخد غرزة حشو،
وارتفع سلسلة واحدة واروح على الفراغ اللي جنبه واخد حشو. بعد غرزة الحشو هشتغل سلسلة، وعندي هنا في الفراغ اللي كونته السلاسل انا عندي هنا 7 فراغات، دي 1 2 3 4 5 6 7، 7 فراغات كونتها السلاسل. فهشتغل غرزة بف، لفة، التانية، التالتة، واخرج من ده كله. هيبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين واخد سلسلة كمان سلسلة، يبقى بين البف والبف سلسلتين، لفة، التانية، التالتة، واخرج من ده كله. يبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين واخد سلسلتين واكرر 1 2 3 واخد سلسلتين 1 2 3 واخرج من ده كله واخد سلسلتين 1 2 3 واخرج من ده كله. هيبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين واخد سلسلتين 1 2 3. يبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين واخد سلسلتين 1 2 3 واخرج من ده كله. يبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين. انا عندي هنا 1 2 3 4 5 6 7. بعد الغرزة السبعة باخد سلسلة، وعندي هنا الفراغ هدخل واخد حشو. بعد الحشو هاخد سلسلة، الفراغ اللي بعده هاخد حشو، بعد الحشو هاخد سلسلة، واكرر في كل فراغ هشتغل غرزة بف. وصلت عند اخر وحدة زي ما احنا شايفين كده. بعد غرزة الحشو اشتغلنا سلسلة، وهنشتغل غرزة بف 1 2 3 واخرج من ده كله. يبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين واخد سلسلتين، لفة، التانية، التالتة، سلسلتين، لفة، التانية، التالتة، سلسلتين، لفة، التانية، التالتة. كده اصبح عندي 1 2 3 4 5 6 الغرزة السبعة 1 2 3 واخرج من ده كله. هيبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين واخد سلسلة، وهقفل هنا في اول غرزة حشو في السطر بمنزلقة بالشكل ده. وده بيبقى شكل غرز المراوح اللي موجودة على الصدر. دلوقتي هنشتغل منزلقة في منزلقة لحد ما نوصل عند الفراغ اللي بين اول وتاني غرزة بف. هشتغل منزلقة بمنزلقة بمنزلقة منزلقة منزلقة. وصلت عند الفراغ اللي بين اول وتاني غرزة بف. هرتفع سلسلة واخد في نفس المكان غرزة حشو. بعد ما اشتغلت غرزة الحشو هرتفع 1 2 3 4 5 واروح للفراغ اللي بعده واخد حشو 1 2 3 4 5. الفراغ اللي بعده حشو 1 2 3 4 5. الفراغ اللي بعده حشو 1 2 3 4 5. الفراغ اللي بعده حشو 1 2 3 4 5. الفراغ اللي بعده حشو. يبقى كده أصبح عندي 1 2 3 4 5، 5 فراغات كونتها السلاسل زي ما احنا شايفين كده. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل، واروح على الوحدة اللي جنبها بين أول وتاني غرزة بف هدخل واخد حشو، وارتفع 1 2 3 4 5. الفراغ اللي بعده حشو
1 2 3 4 5 الفراغ اللي بعده حشو. 1 2 3 4 5 الفراغ اللي بعده حشو. 1 2 3 4 5 الفراغ اللي بعده حشو. 1 2 3 4 5 الفراغ اللي بعده حشو بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل واروح على الوحدة اللي بعدها واكرر نفس الخطوات. زي ما احنا شايفين كده. وصلنا لاخر وحدة زي ما احنا شايفين، وما بين الوحدة اللي هنا والوحدة اللي هنا بنشتغل 3 سلاسل. 1 2 3 واجي هنا ما بين اول غرزتين بف واخد حشو. بعد كده 1 2 3 4 5 الفراغ اللي بعده حشو. 1 2 3 4 5 الفراغ اللي بعده حشو. 1 2 3 4 5 الفراغ اللي بعده حشو. 1 2 3 4 5 الفراغ اللي بعده حشو. 1 2 3 4 5 الفراغ اللي بعده حشو. وما بين الوحدة اللي هنا والوحدة اللي هنا بشتغل 3 سلاسل. 1 2 3 واجي هنا في اول غرزة حشو واخد منزلقة واخد سلسلة الامان واقص الخيط. فوق كل وحدة هيبقى عندي 5 فراغات. ادي فراغ، التاني، التالت، الرابع، الخامس، علشان هنشبك الوحدات. احنا دلوقتي عملنا الجزء اللي احنا شايفينه ده. دلوقتي هنعمل الجزء التاني ونشبك القطعتين ببعض.